عليكم، مرحبا بكم في قناة شهيتي، مرحبا بكم في مسلكة كابتكا. اليوم باش راكم نعرفوكم بالنوعية هذه تاع لو شين دماغ، كلب الماء. هذا واحد من كلب الماء، ها هو فوالا كيما راكم تشوفوا. هذا يعمل في الطول تاعو 1.80 متر و80 كيما راكم تشوفوا. كيما وزنو التكنيسيان تاعنا يعمل 24 كيلو 24 كيلو. هذا وليد واش من الاسباس هذه؟ هذه نقولوا شيان كانوز. كانوز كلب الكنز. لا فامي دو ركان. فامي دو ركان. هو باين رام نياب وكل شيء. مي سي ان شين دماغ. نياب وحدين بزاف، لو كنت تحصل هنا يدك تتمزق. شوف. كما راكم تشوفوا اللحم تاعو من انواع الاسماك البيضاء. فوالا كما راكم تشوفوا. هذا اون بو كوبي اون ترانش. كان اللي يعملوها تشربونا كيما نعدلكم في الموضوع اللي من قبل. نخدموا لا ترانسفورماسيون ترانش ونبداو اون فيلي، نحيو جوست العظم اللي في النص ونحيو لابو. احنا نخدموه هنا كيما يحب الزبون.